كنستغلوا الطيبوبه ديال الجاليه، كنستغلوا الطيبوبه تروجوها سعايه، وليتو كتروجوا الاورو في السعايه. ما عندكمش وجه باش تخرجوا للشارع تسعاو هكا، وليتو كتسعاو في ال social media. لقيتوا ال social media وليتو كتسعاو فيها. وقبح الله وجهكم يا تريك السعايه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحياتي لجميع المتابعين ديالنا داخل أرض الوطن وخارج أرض الوطن. كنتمنى إن شاء الله تكونوا بأحسن الأحوال وبصحة جيدة. اليوم جينا نتكلموا على المشاكل اللي حاليا اللي كتتداول عبر مواقع التواصل الاجتماعي، وهي ديال دوك الشارفات الهارفات. أول حاجة، دائما كنا كنخرجوا بميساجات وكنقولوا لخوتنا كجالية مغربية مقيمة بأوروبا ربي يعاونهم وربي يكون معاهم. كنا بزاف ديال المواضيع وبزاف ديال الفيديوهات اللي تكلمنا وقلنا بانهم كيستغلوكم كجاليه، ديما كيشوفوا فيكم، ما كيشوفوش فيكم الطيبوبه ديالكم، ما كيشوفوش فيكم القلب ديالكم. كنا دائما كنصحوكم كنقول لكم دائما هاد الناس هادو، هاد المجموعة ديال هاد ديال كيكونوا معاهم مجموعين، والديوتي ديال الراجل ديك اختنا في الله، وشي ديوتيين عاد بانوا على ال social media. انا كنظن كاع اللي كاع كنظن اللي كيعاشر هاد المجموعة هادي، انا كنسميه ديوتي. ديوتي بمعنى ديوتي، يعني هنا كيبقى نقطة استفهام، علاش وكيفاش، علاش وكيفاش هاد الناس هادو كيستغلوا الجالية المغربية من أجل الأموال. هما كما قلت لكم ما كيشوفوش فيكم الطيبوبة والقلب ديالكم مزيان. هما اش كيشوفوا فيكم؟ كيشوفوا فيكم دائما، كيشوفوا فيكم العملة، الأورو. ولا جيتي تفتح لهم مخو غتلقى بأنه فعلا راه ما كيشوفش الشوفة ديال الحنان ولا ديال، دائما خصو يتظاهر ولا كتظاهر بانها مسكينه مظلومة، مظلومين مساكن خصهم. واش اللي مظلومة وكتبكي وكتكون فقوصه واش كدير ال live وكتجلس قبالة ال live؟ واش كدير فيديو؟ عندها الوقت فين عاد تشعل هي التليفون، عاد بلا ما كان عنده مشاكل راه العفو. المهم على كل حال دائما كنقولوا كيستحمروا خوتنا الجالية مساكن اللي على دور العام، كاين اللي ما كيدخلش على عامين، كاين اللي ما كيدخلش على 5 سنين، كاين اللي ما كيدخلش على 10 سنين، كاين اللي مسكين كيعاون العائلة ديالو محتاجين نساوهم، كاين اللي نسى العائلة ديالو ولا متبع هاد المخيات هادو، متبع هاد الديوتيه هادو. في نظركم الانسان وصل لواحد السن اللي يعني اكثر من 60 عام ومازال كيدير داكشي ديال الكراكيز، كيدير داكشي ديال البهلوانات. البهلوان بعدا حتى دايرها كتجي معاه. هادو ديوتيين واللي معاهم في داك la zone ديالهم ديوتيين، وانا كنسميهم هذا المنبر كنقول بانكم كلكم ديوتيين. الجالية مسكينه كيتيقوا فيكم، الجالية دائما مساكن تيتيقوا فيكم، تيقولوا نعاونوا خوتنا المغاربة، نديروا خوتنا المغاربة، ولكن نتوما ما عندكمش الرحمة ولا الشفقة قسما بالله. وربي سبحانه وتعالى يمهل ولا يهمل، ربي سبحانه وتعالى كيخرج فيكم برهان على برهان، برهان على برهان، برهان، وتخرجوا ال social media وتبكيو إيه انا خليونا من السينما الخاويه ديالكم، خليونا من السينما. درتو الديور ودرتو الاموال ودرتو على من هادشي كامل؟ علاش درتو هادشي كامل؟ منين جبتوه؟ ديال باكم ولا ديال جدكم خلاه لكم؟ راه ديال دوك الجالية اللي كيتيقوا فيكم. انا خوتي الجالية كنقول لكم، كنتمنى من خوتنا الجالية اللي كيسمعونا في هذا الفيديو هذا، كنتمناكم انكم تعرفوا فين تعطيو رزقكم، تعرفوا فين من دايزه صدقه في من دايزه. راه كاين ناس في خيريات، كاين ناس اللي ما كتقدرش تخرج في ال social media وما كتقدرش تسعى، ما تيقدروش وجاية فيهم الدقة وما تيقدروش يمدوا يديهم. اما هاد المسنطحين هادو، هاد التريكه ديال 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 السعايه ما تيمرقوش، قربي ما تيمرقوا بالله. عاد ولا تيبان لكم نتوما كدا، شنو غادي يعاونوكم؟ شنو غادي يعاونوا فيكم؟ نتوما درتو الثروات، كتسمع تعاونها فاش projet. ودابا تخيل معايا تعاونها في projet، شمن تعاونها في projet؟ انا بالنسبة هذا راه السي حمار 1000%. ملي كتشوف داك الكليب ديال الراجل ديال ختنا بالله كيدير داك الحركات ديال الدومات، الحركات ديال ولاد العاهرات، ماشي دوك حركات ديال الرجال هذوك كديرها، هذوك حركات ديال الرجال. ماشي انا قلت لكم هذوك كاع اللي معاكم في المجموعة كلهم ديوثيين وغيبقاو دائما ديوثيين، والله ما عندهم غرام د الرجله، ما عندهمش قسما بالله. انا كنقولها وعارف اش تنقول، واللي قد لمو يدير شي حاجة وفي الدين مو ما يدير شي حاجه، انا معاك في ال terrain. يا الديوثيين كنستغلوا الطيبوبه ديال الجاليه، كنستغلوا الطيبوبه تروجوها سعايه، وليتو كتروجوا الاورو في السعايه، ما عندكمش وجه باش تخرجوا للشارع تسعاو هكا، وليتو كتسعاو في السوشيال ميديا، لقيتو السوشيال ميديا وليتو كتسعاو فيها. وقبح الله وجهكم يا تريك السعايه، يا الاستغلاليين. قال لك حقا استغلوني، واصلا جاهلين، اصلا جاهلين، لا محتوى. شنو المحتوى عندكم؟ شنو كتقدموا للمشاهد؟ شنو كتقدموا لهاد الجالية؟ شنو باش كتفيدوهم؟ السطرطير ديالكم شوية ديال اللواني، كتبقاو تقرقبوا اللواني من هنا ومن هنا، هذا هو اللي كاين. ولا شوية ديال البكا، البكا من هنا والبكا ملي كتخرجوا نتوما كتبكيو. صراحة ممثلين واعرين، والله الا ممثلين واعرين. شنو كتقدموا؟ باش كتفيدوا؟ شنو فتوا هاد، شنو فتوا هاد المشاهد؟ شنو عطيتو؟ شنو من فايده عطيتوه؟ يا تريكت السحارين، يا تريكت المشعوذين، يا تريكت تخرج ودخل. نعلة الله وعليكم، نعلة الله وعليكم. ما تتخافوش من ربي سبحانه وتعالى شي نهار يخرج لكم الشواول موراكم تمسخوا نتوما الدجال، ماسخ الدجال. يا تريكت السعايه، ما خليتو لا سوشيال ميديا، ما خليتو حتى شي plan ما درتوه. وفاش كطيحوا كتوليو تقلبوا جالية. شمن جالية؟ شمن جالية؟ راه مساكن، راه مساكن دوك الجالية، راهم واش عارفين داك الجالية راهم كيخرجوا مساكن، راه تيخرجوا في 4 الصباح، في 5 الصباح كيمشيو يدمروا عليها. اي هما مساكن عندهم القلب ديالهم على المغاربة، عندهم القلب ديالهم على المغاربة، على خوتهم المغاربة. تيقولوا نعاونوهم، تيقولوا نشدوا بيديهم، ولكن نتوما ما بقاش القضية ديال نعاونوهم ونشدوا بيديهم. نتوما وليتو باغي كديروا بروجيات، les magasins، الكراجات، البراطام ورطيب. مالكم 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 على هادشي؟ وهادشي كامل يا بورخوص، هادشي كامل يا بورخوص كترخصوا الشخصية ديالكم وكترخصوا الحياة ديالكم، وما كتخافوش من الله، وما كتقولوش شي نهار ربي سبحانه وتعالى غادي. يا المجرمين، يا تريكس دخل وخرج، هذوك كلهم انا كنعرفهم مزيان. كما قلت لكم كاع اللي في داك ال terrain ديوتي، وال message واصل وكل شيء واضح وكل شيء باين. انا نولي نعاودها، اللي كيدور في داك la zone ديال هادوك ديوتي، اقسم بالله غرام د الرجله ما فيش. خايد ديك القضية غندبر على راسي ولا كندبر على راسي. اش كتدبر راسك بالتديوتيه، بالتحتريف، التقوديات؟ هذا هو. دبر راسك بدراعك، دبر راسك بدراعك، جيبها بدراعك اصاحبي، وجيبها بدراعك اصاحبي. بركة من التديوتيات. انا ما كان راه قلبنا كيبقى يحرقنا على راجل، بنادم راجل، هيئة راجل هو ديوتي. نعم الله وعليكم صبا صبا. المهم هذا هو ال message واصل، وتحياتي للجاليه المغربية المقيمه في اوروبا، وتحياتي للمغاربة الاحرار الشرفاء، وتزع الارض. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.